السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو نصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم اديتكم معايا جولة في طوابل تاع la Bastille اللي راه عندهم بدعية تاني شابين les pantis حاشاكم العايل. دخلتكم تاني حانوت اللي شحال من مرة نديرو vlog عنده، اللي يجيب les rideaux، يجيب الكتان تاع les rideaux، كتان تاع les nappes، les draps، صح شابين تاني ما شاء الله. ان شاء الله vlog يعجبكم اليوم وتكملوا معايا للاخير. بالنسبة للغدوه ان شاء الله اخوات، راه عندي live في الصفحة تاع نسمه Shop Oran، صفحتهم على الفيسبوك، على الزوج ان شاء الله نديرو ال live عندها ان شاء الله، ونتمنى تدخلوا معايا وندردشوا شوية في ال live ان شاء الله باذن الله. واكيد بالنسبة لمحل نسمه اللي راه اول مرة تشوف قناتي، هذا عنده بيجامات شابين صراحة ما شاء الله، وعنده حتى la taille كبيرة حتى 5 XL، وغدوه اكيد كاين جديد عليها، غادي ندير live عندها ان شاء الله باذن الله. وبالنسبة للاخت اللي راه طلبتني على محل توتاسيون، نقولها غدوه ان شاء الله باذن الله الصباح غادي نحطها لكم، parce que غادي نحاول نحط لكم زوج فيديوهات في النهار ان شاء الله باذن الله، ان شاء الله باذن الله باش نلحق على الطلبيات تاع الاخوات. حبيباتي الذي نسيتها في اي محل تفكرني وتكتب لي الاسم المحل ان شاء الله باذن الله نروح لكم. هنا راني عند consulat تاع اسبانيا باش نوريكم la Bastille exacte وين هي la consulat تاع اسبانيا، الدخلة تاع la Bastille هنا. و déjà مرة راني ديت لكم الطريق تاع la Bastille، اللي ما عرفتش كاع تكتب لي نعاودها لكم من lycée لطفي ونجو داخلين. حبيباتي احبكم في الله، خليت لكم لهنا والراحة. سلام. شوفوا البنات هذه حط طابله برا وعندها حانوت الداخل ثاني ما شاء الله. en face ليه كاين منا واحد يبيع ماعين ومنا مع الدخلة، هذه غير مع الدخلة راني نصور لكم. شوفوا البنات عندها سرابيت ثاني ما شاء الله، كاين سرابيت تاع البحر، كاين هادو السرابيت تاع البحر اخي تاع الصغار. شحال اخي؟ 140. نحل وحده. شوفوا البنات هذه 180، هذه 180. هذه اللي صورتها لكم 180 البنات. bon كاينه هذه la couleur، هذه ثاني ما فيهاش غير هاد الشراشف، هادو 140 قال لي عليهم. وهادو ثاني كيفهم اخي، هادو 100,000، هادو 100,000، هادو ثاني كبار كيفها كيما اللي صورتها شوي. ايه tapis، هذا tapis البنات 100,000 علامة. كاين les pantis، هذا كولون شوف فيه دونتيل كتان تاع شباب. وهذا راه يخليك شحال اخي؟ هذا 80 البنات. كيما les pantis les collants صراحة la Bastille top في هاد الصوالح. كاين تاني هذا تاني panty، شوفوا البنات تمشي panty لا. وهذا اللي يخليك اخي هادو 70 البنات. شوفوا البنات كاين تاني هادي، شوفوا هادي تاني الشابة، تاني شابه. شوفوا هذا تاني 70 اخي، 70. هذا هنايا تاني هذا المحل صراحة يعجبني parce que عنده صوالح شابين، ومن جهة صاحب المحل ما شاء الله عليه، والله ما شاء الله. كاين هادو les bustiers بيهم بالشورت، هادو شحال اخي bustier بال short؟ 130 standard اخي، ماشي les tailles، لا les tailles فيهم كبيرة 3. الله يحفظك واري، لا ما فيهاش 3 XL البنات. هادو كاع اللي غادي نوريهم لكم هادو ب les shorts. ثاني كاين هادو يا درا شابين هادو، هادو كنسقسي parce que دخل. هادو البنات 70 bustier بال short شابين. هادو ثاني شابين، هادو عجبوني. tapis شباب ثابت ولا tapis؟ tapis ما عندكش وحده حلها؟ لا. الله يحفظك. غادي نوريكم وحده بحالها البنات، هادو طابيات تاع البحر اللي راهم عندها شابين. كاين هادو 180، كاين ثاني هاد الموديل 180، هذا كبير موديل ما شاء الله. شوفوا البنات هذا هو جاي كي السربيته كي، شوفوا بصح هو قال لي tapis يديروا شباب 180. يجي مدور اخي. شوفوا البنات هنا عاود دخلت لكم الداخل، راه عندها ثاني بدعيات جايين هكا كثار 130 mille. هذه تجي قصيرة. كاين بدعية ثاني هذه 130. هذا راه عندها بدعيات شابين ما شاء الله. حتى قلت لكم صاحب المحل ما شاء الله يعني انسان طيب. بيجاما 200 mille بها بالبونطالون. كاين اللي يديهم هكا طوال كما تقول لما 170. مالا ثاني بيجامات هادو 170. بيجامات هادو كسار، هاي la 3 XL راها 200 mille بها بالبونطالون البنات 200 mille. هادو اللي نوريهم لكم 200 mille بيجامات. وكاين هادو بدعيات جاكي ميامي راهم 130 mille، هادو راهم 130. كاين عاود منا هادو راهم 170. شوف لا فيهم les tailles، فيهم les tailles L. شوفوا بالنسبة هاد la taille الكبيرة XL عندها 170 بدعيات. شوفوا كي هادي L راني نصور لكم فيها. كاين ثاني هكا la couleur، فيهم les couleurs هادو 170. كاين هادو بيجامات اللي راهم بالقفايل كيما هكا وراهم شورت معاها 200 mille. كاين كيما هكا ثاني هادي 200 ميامي. هادو مش عارفه شحال راح حاطهم، هادو شحال راح حاطهم منا، هادو 60، هادو 60 mille راح حاطهم. كاين هكا بيجامات اللي راح حاطهم 150. هذه بيجاما 150 بها بالسروال 150. لا راني عند طابله واحدة اخرى ثاني راه عنده les pantis، عنده les shorts تاع البحر ما شاء الله. اللي صورت لكم عنده دروك تاع البدعيات والبيجامات وكاع تمشيت. كاين هنايا هذه طابله قدامه منا كاين واحد يبيع الكيران، ومنا هذاك الشينوي اللي ما خلانيش نصور، كل ما نصور لاباستي نخبر عليه. ورا مول الطابله اروح قولي على الاسعار. هادو شحال اخي الله يخليك les pantis؟ 60 mille. هادو les pantis 60 mille البنات. شوفوا les pantis شابين عندهم ثاني. وهادو منا اخي 60 mille. و les collants هادو تاع الاب 60. كاين ثاني منا les pantis هادو صار، هادو شحال؟ هادو 50. شوفوا les pantis راه عندها شابين. هنا ثاني تاع الدونتيل، هادو ثاني 65 mille. عندها هادي هذا combinaison robe. هادو شحال؟ 60 mille. شوفوا البنات غادي نديكم من الجهة تاع les shorts راه عندها تاع البحر شابين. هادو top. هادو شحال اخي؟ 60 بريما قال لي 60 mille. وهادو تاع الصغار 50 mille البنات. غادي نحلكم باش تشوفوهم. هادو 50 mille. هذا ثاني 50 50 صحيت. شوفوا البنات هادو 50 mille كاع منا قال لي هادو 50 mille وهادو 50 mille. كاين هكا فيهم les couleurs ما شاء الله. et voilà. شوفوا البنات كملتكم منا، عاود رجعت للطابله منا راه عندها بيجامات اللي قلت لكم راه قدام مول كارن، كارن غير هنايا وهم هنا بيجامات. البيجامات شحال؟ 80. فيهم la taille كبيرة 2 XL. شوفوا البنات كاين بيجامات هنايا بونطالون معاها وتريكو 80 80. هذا لهم سومه شابه و la taille كبيرة 2 XL. شوفوا هذه مع تريكو تاعها والسروال. كاين كيما هكا سروال بهكا يا الله. وهذه هي. شوفوا هادو كاع les pantalons معاهم ال pull، هادو راهم 80. نعاود نفكركم البنات بالنسبة هذه الطابله en face ليها كاين واحد يبيع الكيران منا، غادي نروحوا عاود طابله واحدة اخرى منا. السلام عليكم الناس، كاينه عاود طابله هنايا en face ليه اللي قلت لكم، كاين عنده les bustiers. هادو les bustiers شحال؟ 40000. صورت مرة عندي قلتي 40، هادو 40000. Les bustiers عندهم شابين كما تشوفوا معايا، كاين تبغي les modèles هكا، كاين البنات ال foncé، هادو كاع 40000. هذا ثاني 40 اخي؟ لا، combinaison. هادو combinaison 60000 combinaison. وهادو منا 40، هذا panty، هذا 40000 panty. شوف كي داير. Et voilà. السلام عليكم. السلام. هيا دخلتكم البنات عند مول كيران تاع la Bastille. كاين عاود en face ليهم كاين هاد الطابله au même temps. شحال من مرة نصور لكم حاط طابله برا هكا حشاكم شناقل، والداخل عنده بدعيات vraiment ما شاء الله. غادي نبدو بالنعايه اللي راهم عنده، بصح دوك ندخل داخل ونسقسي على les prix. بغيت غير نوريكم les modèles هنايا اللي راهم برا. هادو شحال يخليك؟ هذا 100000. هذا 100000. هذه 165. هادو راهم يشوفوا. هادو 100؟ 165. 165. ياك حاط les prix صحيت. وهادو تاع 5 145. 145. هادو شابين la semelle تاعهم ماشي هذا. صورة تاع ترك ومونتينا. هذه هي. وهادو تاع الصبا، وهادو تاع الصبا يجوا بحال 130. 130. 120 100. عندك la pointure 41 42 فيهم؟ تاع الصباح 41. 41 تاع الصباح صحيت. 150. كاين مثلا البلاستيك لا marqué واحد 130، هذوك هذا 150، هذا 150. هذا 150. شوفوا البنات هادو 70 قال لي، هادو 165. هادي غوب. شوفوا معايا، تفضلوا معايا. والبرود علامة برا واحد الحمان، هادو راهم حاطهم 120. هادو تاني 120000. كاين هادو اللي صورتهم برا، هادي كيما صورتها برا كيفها 120. يا الله هادو قال لي فيهم 40 يا البنات. Bon نروحوا البدعية ولا اش كيسموها؟ روج. هذيك imprimé تاع 150. واه هذه imprimé وكتاس. وعندي تاع حتى شباب c'est vrai. صوري تاع. نعم. كاين تاع الصغار يا درا. فيهم les couleurs شابين تاع الصغار، شوفوا فيهم les couleurs تاع الصغار. شحال؟ 90 تاع الصغار، والكبيرة 100 190. رايحة صعيبة صحيح. كاينه ثاني هادي 195. شو كي جاية، وفي هذه couleur شوفوا معايا. شوفوا البنات هذه 100 شابه، هذيك عليها شابه هذه même la qualité تاع tissu شباب، surtout الصيف 145. حتى هذه شابه، هذه جديدة، هذا ما حطيتها. هذه شابه، هذه simple، هذه مليحة شابه شابه. شوفوا البنات هذه فيها 5 راها 100. وفيهم les couleurs، كل حبه اللي راني نوريها لكم فيها شحال من couleur ما شاء الله. هذيك 160 وعندي طويلة. شوفوا معايا. طويلة شحال دير؟ هذه 170. فيها هكا وفيها ال noir، هذا ال noir ماشي بان غاية noir. هذه 175. هذه 120. هادي 175. كاين هادو تاني راهم 120 mille، هادي 120، كتن تاعها شباب. شوفوا معايا فيها les couleurs شابين. هنا تاع الخامسة هادي. هادي فيها les couleurs البنات تاع الخامسة. هادي 260 شابة عريضة ما شاء الله. 260 كتن تاعها شباب يا دار البنات. هادو standard هادو. تاع يلبسو هادو، même وحده سمينه يلبسوها. حتى كاين standard اخويا ما يلبسش. لا يلبسو مليح. غادي ندير قصير. هاد هادي 130. هذا 130 دي شابه. هذا بلاستيك جاية. بلاستيك هذا ثاني شباب. هذا يدي صحاب حلو 130. وكاين هذا جديد 150 ثاني صحاب حلو. ياك. تقريبا. ان شاء الله. وهنا غادي نديكم محل ثاني واحد اخر مونت مشيت. كاين bijouterie هنايا في la Bastille، زيدو تمشوا. كاين هذا راح الطابله برا و même temps محل ثاني الداخل ثاني عنده صوالح شابين بداية ثاني ملاح. ومرة صورت لكم عنده هذا ثاني، مرة صورت عنده بداية شابين بزاف. les beaux les modèles كيما هكا ويكتبوا لي ليهم، يرسلوا لي في انستغرام حاجة شوفينا les modèles بدعيات كيما هادو. ان شاء الله برك يكونوا يتفرجوا في ال vlog تاع اليوم. هما لا ثاني كاينين كنت نتاعهم ليفا هادو. طالب فيهم ال XL. لا لا هادو ال XL هادو 320. هادو اللي الفوق شحال يديروا؟ 420 من الدفاع هاي promotion 320. هادو في مع رمضان صورتهم لكم هما كانوا حاطينهم 400. كاين كتام ليفا هذا هادو 280. وعندك تحت لي 280. شوف كاينه هذه تاع هذه تجي محلولة من شوفوا كي دايرة جاية simple. شوف هادو ثاني كيفهم 280. لا هذه تاع 480. شوفوا كي دايرين البنات. هذه 280، هذه ثاني 280. كاين هادو راهم حاطهم 350. هذه 350. بقات حبه لا هذه ما بقاتش، هذه ما بقاتش. كاين هذه تاع الجين، شوفوا كي دايرة تاع الجين هذا. شوفوا كي دايرة هذه تاع الجين تاع 350. ولا بيا هذه على حسب 350 اللي كدير 480، هذه 450 480. هيا استغليتو البنات. نروحوا هنايا. هادو 350 راه مشى الواقع هادو تاع الكتابات شباب لي فونسي شوية. لا الغوص بقات حبه فقط من بقات حبه. هادي 350. وهادو راهم حاطينهم 120 mille يا درا. هادو 120. هادو راهم حاطينهم 150. هادو 150. هادو 120. هادو تاني 150. هادي شابه خدمة تاع الهندري. هادي 150. كان فيها les couleurs، كانت بقات فيها ال jaune وال rose، كانت فيها bleu تاني. et voilà. وهادي اللي غادي نوريها لكم هادو زوج 190. تاني شابين سان. اللي صورت لكم عنده تمشيت. كاين هذا راه حاط طابيات هنايا، وكاين هذا الحانوت يبيع les ors، يبيع طابيات ما شاء الله. وشحال من مرة ندخلكم عنده ونصور عنده. يلا حبيباتي تفضلوا معايا، بسم الله. هذا rideau تاع كوزينه اخي، هذا شحال يخليك متر؟ 110. شوفوا بصح كتن غليظ شباب. وا هذا anti-tache البنات، نفس السعر هذا ثاني كتان شباب هذا البنات، ماشي زعما حاجة. طب وهذا ال rideau 70 شحال في المتر؟ بالمتر 70. شوفوا البنات عاود لقيت لكم منا راه عندها دراوات. هادو شحال les draps؟ 30,000. هادو كاع من 30,000 ولا كاع؟ صحيت. هادو 30,000 البنات اللي غادي نوريهم لكم. كاين هذا، كاين هذا 30,000، هذا 30,000 للمتر. كاين كيما هاك، كاين بزاف les modèles. وهادو 40,000. هادو شاه coton يا تاع الصغار، واه 40,000. يا الله. وهادو les rideaux اللي راهم عندها شابين ما شاء الله. هذا 120,000 متر اخي. شوفوا les rideaux البنات، غادي نقرب لكم باش تشوفوهم. حاطهم 120,000 للمتر. من نفس الساعة 120. هادو كاع 120,000 للمتر. هذا قطن 60. شوفوا البنات هذا كتان تاع دراوات، قال لي قطن راه 60,000. كاين كيما هكا، عندها جميع الاسعار بالنسبة للدراوات. شي حاجة كاين اللي قطن احسن منه، هذا كاين واحد اخر ترك 65. هادو تاع الترك البنات، هذا اللي راني نوريه لكم هنايا 65,000. كاين منا ثاني هادو tapis. هذا شحال؟ 220. تحلي معليش خويا اسمح لي. هذا 220,000 البنات. هذا شباب ما فيش داك الشراشف، هذاك الشراشف واعرين. 220,000 يا درا داك الصح اخويا. كاين كيما هكا، كاين فيه les couleurs. كاين هذا، نعم هادو كبار 650. هادو راني نوريهم لكم 650. هذا ثاني كيفهم هذاك ال tapis، هذوك تاع 400، هذوك moyen. هذا moyen كيما اللي وريتها لكم بصح moyen. قال لي هذا 400,000 ثاني شباب. وهادو شحال؟ هادو غاية، هادو واه 170 متر. هادو بزاف اللي يبغوا يدون في ال jardin ولا على الدخلة تاع الباب. هادو شابين، يجوا النظرة تاعهم شابه. هادو les rideaux ثاني ما شاء الله. هادو les rideaux شحال اخي؟ كاين تاع 100,000 وكاين تاع 60,000، deux choix بصح بالمتر. بالمتر. هادو كاع اللي انا نقول لكم على الاسعار تاعهم بالمتر البنات. شوفوا البنات هنا غادي نوريكم كتان تاع les nappes اللي بزاف تقصوني عليهم. هو عنده كتان تبغوا تخيطوا كيما تبغوا 60,000 anti-tache، فيه les couleurs. شوفوا معايا كاين تاني هذا، شوفوا كي داير، شوف الله يباركم ولا لا. كاين les couleurs foncées، كاين الابيض اللي يبغوا الابيض. شوفوا هذا الابيض تاني شباب ما شاء الله. كاين كيما هكا تاني ابيض، هذا كيما هذا وكيما هذا. كاين تاني هذا، هادو anti-tache راني نوريهم لكم. هذاك كتان تاع صالون، هادو شحال؟ 120. بروكار هادو 120,000. كيما شفتوا معايا المحل ما شاء الله راه عنده شحال من حاجة. اش نصور شنو نخلي؟ صورت لكم هنايا برا عند الطابله تاعها راه حاط صلايه 85,000. شوفوا كي دايرة، كتان تاعها مليح زعما ماشي غليظة غليظة ومليحه، يعطيك الصحة. هذه 85,000 مليحة، يعطيك الصحة. شكرا بزاف، يعطيك الصحة. وهادو الطابيات شحال؟ 40,000. هذا ثاني 40 100 3 pièces. هذا 3 pièces 140. هما لهنا عطاهم 140. même هذاك ال noir، noir 160 160. وتاع الصغار 200,000. البنات اللي صورت لكم عنده غير قدامه، عاود دخلتكم عند هذا ثاني راه حاط طابله برا فيها les pantis، فيها ال combinaisons، فيها حاشاكم تقاشيرات، فيهم بدعيات ما شاء الله. ومحل ثاني من الداخل ما شاء الله. وعنده بدعيات اكيد. شوفوا البنات هذه 120 mille واللي قدامها 140. وتاع القبايل بيضة 140. هذه البنات 140 140 تاع قبايل. شو نقرب لكم تشوفوها. شوفوا معايا البنات فيها الحزام زي قربت من بعيد وما بانليش داك الحزام. فاتت وحده قالت لي très jolie، قلت لها شابه، قالت لي بزاف. كيحسبوني باغا نشري وانا اللي غير نصور. هادو بدعيات عندك الداخل اخي كاينين؟ هيا غادي ندخل الداخل احسن نصور لكم. شوفوا معايا البنات انا دخلتكم عندها بدعيات ما شاء الله. هادو شحال؟ هادو 160 فيهم الحزام تحزمهم standard هادو ولا ب les tailles؟ ب les tailles. شوفوا البنات هادو فيهم les tailles، la taille كبيرة deux XL باينة نيشان، la taille كبيرة البنات deux XL فيهم les couleurs شابين. صحيت خويا حفظك. كاينه هادي شابه البنات، انا مازال ما نشوف كيف هاد الموديل. هادي شحال؟ 100 160. يا درا شوف هادو فيهم les couleurs تاني، هادو 160 mille. الكتان تاعهم شباب تاني، كتان بارد مليح. هادي شابه كتانها. نعم ايه. شوفوا البنات قبايليه هذيك اللي وريتها لكم، ها هي فيها les couleurs شابه. هذا même يبيع الملابس الداخلية، انا وين نلقى ملابس الداخلية غادي نقول لكم. هادي شوفوا يديها كي جايين، وكاين هادي. شوفوا البنات كاينه عاود هادي، كاينه هادي تونسية قال لي. شوفوا كي دايرة. نعيط لك جمال، نعيط لك. دي شابه. هادي شحال؟ شابه 160 يا درا، شابه كتنها شباب. كاين هكا ثاني تونسية. هادي شابه، هادي فيها خامسة شابه كتنها حلو. هادي روعه. هادي 160 ثاني؟ 260. الاخرى 260 قلت لي. الحمراء 260. هذه لا هذه 160. هادو 260. صح. هذه ثاني شابه. هذه تجيك قصيرة ولا طويلة؟ تجيك كتنها شباب. تونسية حره. شوفوا البنات هاي ملبوسه كتن تاعها شباب صراحة. كاين هذه تاع خابصه 120. شوفوا البنات كاينه هذه بدعية 190. هادو فيها la taille كبيرة XL، XL تاع كبيرة تشوفها شوية. غير اللي صورت لكم عنده دروك عاود غير قدامه كاين هذا ثاني راه جايب بدعيات، حاط هنايا les pointes les foulards وهذه هي. وعنده منا ثاني بدعيات تاع الصغار ما شاء الله. وعنده ثاني منا بدعيات. غادي نتفضلوا معايا ندخلوا الداخل احسن. يلا كاين هادو اللي راه حاطهم 160. شوفوا معايا هادو راهم حاطينهم 160 mille. هادو يجوا قصار وفيهم les couleurs. شوفوا معايا كاين هادي، كاينه هادي، هادو 160 اللي راني نوريهم لكم. هادو 160 mille. كاين اللي يبغوا كيما هكا ويجوا قصار. بالعمي على هاد الحمان تاع هاد النهار ميديتي. هادو راهم 140. هادو راهم 140 ما شاء الله. كاين هادو les robes اللي راهم 220 mille. ماشي لا حمان تهربي. كاين هادي 190. شوفوا كي دايرة هادي 190. كاين هادي 250. شوفوا كي دايرة 250. top شباب بزاف simple كتان شباب كتان كي داير شابه. كاين هادو بدعيات اللي راهم حاطينهم 190. هادو فيهم les couleurs. اللي صورت لكم عنده دروك، عاود تمشيت. كاين هذه الطابله راه حاط هنايا les sandales النعايل حاشاكم، وقدامها تاني كاين محل يبيع تاني بدعيات. وهنا مع الخرجه راه جاي مع الخرجه باش نبدو وجهه تاع الخضرة. صاي هادو قال لي 100 mille راه حاطهم، هادو 100 mille شابين صراحة، شابين تاع بلاستيك، ما ماشي تقال هكا زعما قاصحين ولا شابين، والله لا شابين. وهادو منا اخي 100 100، وهادو 100 120، هادو 120 mille. شوفوا فيهم هاد la couleur هادي هادو تاني شابين، بس هادو اللي عنده مشطه شوية يغبن. هادو تاني شابين. voilà لا la boîte يعجبوني فيها النعاير les pantis هادو يعجبوني. شوف اللي حاطهم 160، وهادو 150 150، هادو 150 130. هادو عندك كاش حاجة هنايا فيها تاع 41 la pointure 41 42، ها كاع فيهم 41 42، لا 41 قال لي كاع هادو فيهم 41 42 لا.